يا امير. ايوه يا ابني رد عليا. ايوه. ما تروحش تشوف عمك شحاته ليه؟ انا ما بعرفش اروح لحد عيان، ما بعرفش اتكلم، ما بعرفش اقول له ايه. هتقول له ايه في ايه؟ انت لازم العيان اللي تروح تزوره، وبعدين هو ده الغاز. انت هتروح للراجل العيان تقول له ازيك يا عم شحاته، هيقول لك الحمد لله. عامل ايه يا عم شحاته؟ هيقول لك كويس الحمد لله. بعدين هتقول له انت بتروح لدكتور مين، بتتابع مع دكتور مين يا عم شحاته؟ هيقول لك دكتور الفلاني الفلاني. قول له ده جميل، ده ما شاء الله، ده حاجه حلوه خالص. وبعدين لما يجي يكلمه قول له بتاكل ايه يا عم شحاته، بتعمل ايه؟ يقول لك بشرب شوربه خضار. قول له بقى عليها ليمون عشان تخلي طعمها حلو. ازيك يا عم شحات، عامل ايه؟ شكلي هموت يا ابني. الحمد لله. وتروح لدكتور مين؟ دكتور مين يا ابني؟ انا قاعد مستنى عزرائيل على لحظه. ان شاء الله ده كويس خالص. طب وبتاكل ايه يا عم شحات؟ باكل جله، باكل زباله. بس بعصر عليها ليمونه يعني، بتدي طعم مزازي، بيبقى مش يالا مني يالا، مش يالا مني يالا.